مساء الخير عليكم البنات، واش راكم؟ واش الاحوال؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله دائما نصيبكم في الخير. نزيد نرحب بالمشتركين اللي انضافوا ليا، نقول لكم اهلا وسهلا ومرحبا، نورتوني ونورتوا قناتي. اليوم جيتكم بوصفه تم توجدوها للقهوة، وهي المبسس ولا متقبه، كل واحد وكيفاش يقولها. احنا في العاصمة نقولوا لها المتقبه، وفي الغرب يقولوا لها المبسس. ما نطولش عليكم، تفضلوا معايا نشوفوا المقادير. نبداو بسم الله على بركة الله في المقادير. راكم تشوفوا المقادير نتاعنا. هنا عندي 3 كيلات السميد، انا اخترت الكيله بس بالبسمو، اخترت السميد الرطب، اللي عنده المتوسط احسن. عندي 3 كيلات سميد، عندي نص كيلة تاع زبدة دايبه وكملتها بالزيت. عندي هنايا مغرف ونص سكر، مغرف صغيرة تاع الملح. هكذا هنايا اول حاجة واش نديرو، انا السميد تاعي راهو مغربل، نفرغو هذوك الكيلات. عندي الكيله الاولى، هذه الكيله الثانية، وهذه الكيله الثالثة. هنا اللي حاب يكبر المقادير يجيب كيله كبيرة ولا bol كبير. هنا نجيبو نزيد نضيف له هذيك مغرف ونص تاع السكر، ونزيدو نضيفو هذيك المغرف الصغيرة تاع الملح. راكم تشوفوا مقادير بزاف بسيطة. نخلطو هذوك النواشف باش يدخلوا لنا في السميد نتاعي. انا ما كانش عندي السميد المتوسط، استعملت السميد الرطب. هكذا نخلطو كامل هذاك السكر والملح مع بعض. هنا واش نديرو، نجيبو هذيك الكيله تاع الزبدة وزيت، الزبدة دايبه وزدت كملت الكيله بالزيت. نهبطو كامل هذاك ليدام هكذا، نقطرو هذيك الكيله كامل. هنايا لازم نبسو السميد نتاعنا مليح هكذا، عشان ندخلو هذاك الليدام كامل في السميد نتاعنا. هنا ما لازمش نعجنوها، نبسس ولا نتقبه ولا كل واحد واش يقولو، ما لازمش ندلكوها مليح، غير هكا نخدموها كي شغلنا نخدم نفتلو في الطعام. لازم ندخلو مليح هذاك ليدام. هنا بدوكا نستعمل يدي هكا، نحك هذاك ليدام في السميد ما بين يديا هكذا باش يتشرب كامل الكمية تاع ليدام تاعي. هكذا شوفوا كيفاش راني ندخل في ليدام بيديا، نحكو بيديا مليح. شوفوا كيفاش كان السميد تحسوه باللي نحنا رانا نحكو فيه، هو يشرب هذاك الليدام تاعنا. هنا واش ندير، لازم ننفض يديا باش نعمر الكاس تاع الماء باش نبدا نشمخ في المتقبه تاعي. هكذا هنا عمرت الكاس هكذا ونكمل نحك. شوفوا كيفاش راني نحك فيه مليح، كيفاش تعرفوه تشرب هذاك الكمية تاع ليدام. شوفوا كي ندير له هذه الحركة يبدا يتكور، يعني يبدا يتماسك في بعضه. هنا راني نشوفوا باللي شربته من ليدام. هنا نبدا نرش فيه بالكمية تاع الماء. انا جبت الكيل هنا باش تعرفوا شحال داتلي. هكذا نبدا نرشوه، راكم تشوفوا راني نستعمل غير صوابعي هكذا، شغل نرشو فيه هو يشرب، بصح ما نعجنوهش باش ما يربيناش هذاك الجلوتين. هنا نحي كمية هكا، كمية تاع السميد، وهنا نكمل البقية. نبدا نرش ونحاول نشربو مليح هذاك الماء، نشربو بصح ما نشربوهش بزاف وما تعجنوهش. هاكم تشوفوا كيفاش راني ندخلو الماء، الكمية تاع الماء هكا نرش ونحاول نجمع. هنا نبدا نجمع، شوفوا هنايا ندير ونشوف. نتوما ما تكتروش الماء بزاف، يعني غير يبدا يتماسك خلاص، ما تكترولوش حتى هو ما يجيش بزاف. كان لو شربتوه بزاف الماء يجيكم يابس. هكذا شوفوا هنايا راني نشوف بلي مازال مخصوص الماء، نزيد نرش ونرش بالكمية القليلة. راكم تشوفوا الكيله تاع الماء ما ديتهاش كامل. هنا نحاول نجمعها حتى وتبقى تتفتت، ديروا الماء غير بالتدريج هكذا، نحاولوا نجمعوها. الا نجمعت لكم خلاص ما تكتروش الماء. شوفوا هنايا كيفاش بدات تنجمع لي. راكم تشوفوا ما عجنتها ما والو، باش تجيني المبسس تاعي ولا المثقبه تاعكم. تجيكم بزاف مبسه. هكا راكم تشوفوا كيفاش نجمع فيها غير بيدي. هكا هنا نكوروها نجمعوها. راكم تشوفوا هنايا ما نزيد لهاش الماء، خاطش لو زدت لها الماء هنا على اكثر من هذا الكمية راح تربي لي الجلوتين وتجيني يابسة. هنا كملت، راكم تشوفوا القوام اللي تحصلنا عليه. شوفوا الكيل انا ما ديتوش كامل، الكيله ديت من عنها وبقات لي 4. هنا دوك نروحو واش نديرو، نجيبو المقادير. راكم تشوفوا جبنا العجينة، جبنا هذاك السميد، جبنا الحلال، ونروحو نجيبو الكيس البلاستيكي. هنا لازم نجيبو كيس بلاستيكي باش نبداو نشكلوها. هكذا ما نقدروش نشكلوها مباشرة. هنا نجيبو كيس بلاستيكي، حطوه على الطاولة تقبل، على الطاولة تاع العمل، ونجيبو العجينة نتاعنا. شوفوا هنا نحطها فوق الكيس بلاستيكي ونبدا نشكل فيها. même هي نتوما كي تبداو تشكلوا فيها وتبدا تتشقق عادي، سعفوها وبداو شكلوا خدموا فيها بالعقل، روحوا معاها غير بشوية. هكذا انا راني نشكل فيها مربع هكا باش ما كي نقطع البراج المثقبه تاعي ما يبقاوليش les chutes. هكذا نعدلوها بيدينا ونسقمو، نخدمو ونسقمو. هكذا شوفوا كيفاش راني نسقم ونعجن فيها ونشكل فيها مربع. هنا راني عدلتها، عطيت لها شكل المربع. هنا نحط عليها كيس بلاستيكي هكذا باش نبدا نكسل فيها. هنا ندني العجينة ليكم باش تشوفوا. هكذا شوفوا هاي تلصق لي هذاك الكيس بلاستيكي يلصق لي. هنا نبدا نكسل فيها، نكسلوها بالطول ونعاودو نقلبوها ونعاودو نكسلوها بالعرض ونعطوها الشكل المربع. شوفوا الكيس البلاستيكي يساعدكم مليح، كنت تفتح بلا كيس بلاستيكي ما تقدروش تخدموها. هكذا ونسقمو بيدينا، نحلو بالحلال ونسقمو بيدينا. هكذا شوفوا كيفاش راني نسقم فيها، نعطيها سمك، سمك تاع 1 سنتيمتر، ما تجيش رقيقة بزاف وما تجيش خشينة. نزيد نقلبها هكذايا باش كامل تروح لمقاس واحد ونسقمو بيدينا. راكم تشوفوا راني نحل بالحلال ونسقم بيدي. هنا نزيد ندني الكيس بلاستيكي ونسقمو ونعطولها نسقموها بالحلال. راكم تشوفوا باش يجي كامل السطح تاعها املس. هكذا وكل مرة نسقمو بيدينا. شوفوا كيفاش سقمناها، عطينا لها الشكل المربع، ونشوفوها تشقت نسقموها. هنايا نجيبو هذاك السميد اللي كنت نحيته كيما كنت ندهن هكذا، نتوما خلوه مفتفت هكا، نديروه على الوجه تاع العجينة تاعنا فوق السطح تاع المبرجة تاعنا. هكذا نحاولوا نوزعوه كامل، يعطينا هذاك الحروشية ما يتحرق لكمش ويطيب للقلب تاعو. شوفوا كيفاش هنا درنا السميد هذاك اللي كان نحيناه من قبل. هنا نجيبو الموس نزيدو نعدلوه ونقسمو مربعات. نتوما تحبوا تقسموها مربعات كما تحبوا تقسموها معينات، انا ما حبيتش نقسمها معينات باش ما يبقاوليش les chutes، انا حبيت نقطعها مربعات. هكذا نعدلوهم كل مرة، نسقمو بيدينا ونقطعو. انا درتهم مربعات متوسطين، ماشي كبار بزاف وماشي صغار بزاف. انا خرجوا لي 9 قطع، نتوما لا كبرتوا المقادير يجيكم اكثر. هكذا هنا سقمناهم، والفرن والطاجين راهو يسخن. هنايا نزيدو نبدا نسقم فيهم كل حبه، نعاودو نعدلوها، نرفدوها من الكيس البلاستيكي ونسقموها بيدينا هكذا. والجهة اللي ما درنا لهاش السميد نديرو لها شوية هكذا. راكم تشوفوا كيفاش راني نسقم فيها ونعدل فيها، نحاول هذوك الشقاق كامل نسقموهم. وتكون قدامكم السنيوه فاش تحطوا. شوفوا كيفاش راكم تشوفوا. هنا نزيد نحط، نزيد نرفد morceau واحد اخر. شوفوا لازم coque-pâte ترفدوها، ما تقدروش ترفدوها بيديكم، راهي مبسه بزاف. هكا نعدلوها بيدينا، نسقموا لها الحواف هكذا غير بيدينا، ونديرو كمية تاع سميد هذاك اللي كان مدهون نحيناه من قبل، نديروه على الوجه هكذا. راكم تشوفوا كيفاش سقمنا المرصوات كامل تاع المتقبه هكذا، ونحطو في السنيوه. احنا رانا نخدمو فيه والطاجين راهو يسخن. شوفوا كيفاش نرفد غير بشوية بلا ما نخسروا الحبة هكذا. شوفوا اسهل من المتقبه ما كاش، يعني نتمنى تجربوه. يعني راكم تشوفوا غير بثلاث كيسان وديروه للقهوة تاعكم تمتم يتخدم هكذا. نديرو شوية تاع السميد هذاك ونعدلو الحبة. راكم تشوفوا كيفاش خرجناه، وبسمك كامل بسمك واحد هكذا، ونحطو في السنيوه حتى نكملو ال quantité. نزيد لكم هذه الاخيرة، حنا نعمرو سنيوه باش كي ندو نبداو غير نطيبو هكذا. شوفوا كيفاش راني نسقم في الحبة. شوفوا كي تقطعوها مربعات ما تبقى لكمش les chutes هكذا. ونديرو في الجهة اللي ما فيهاش سميد نديرو لها شوية سميد. راكم تشوفوا كيفاش عدلناها وسقمناها بيدينا، ونحطها في السنيوه ونروحو باش نروحو نطيبوهم هكذا حتى نكملو الكمية. هنا حطينا الطاجين تاعنا وراهو سخن. هنا مباشرة هكذا ما خلوهمش ينشفو، تمتم نبداو نعمرو في الطاجين تاعنا بهذوك الحبيبات اللي كنا قطعناهم هكذا. ما تخلوش مسافة وما تقلبوهمش تمتم. هنايا النار كيفاش تكون، سخنوا الطاجين تاعكم مليح. كي تحطوا الحبيبات تاعكم نقصولو باش يطيب المتقبه تاعكم، تطيب لكم مليح هكذا. ونستفو هنا ما لازمش تقلبوها بزاف، غير حتى تشوفوها شدت روحها في النار مليح هكذا. راكم تشوفوا نتوما اختاروا الطاجين اللي يكون ما يلصقش هكذا. شوفوا كيفاش راهي هكذا. نزيد نجيب الكمية اللي بقات هكذايا ونحط وين نلقى بلاصة نحطو هكذا. ندني هادو الحبيبات وين نشوف الحبة طابت نقلبها، نقلبوها مو يعني تشوفوا روحوا معاها غير بشوية هكذا، وقلبوها غير بالراحة باش ما تفتتوهاش. نعرفوا باللي فيها كمية تاع ليدام مليح هكذا. وين نشوفوا وحده طابت نشوفوها حمارت نقلبوها. شوفوا كيفاش هذاك الكمية تاع السكر اللي درتها هي اللي تحمر لي هذوك الحبيبات نتاع المتقبه ولا المبسس هكذا. شوفوا مو تم تقلبوها. شوفوا كيفاش طابت كامل على لون واحد هكذا. نحاولوا نخلوهم يطيبوا، ما نضلوش نحركوا فيهم هكذا. اللي نشوفوها تحمرت نقلبوها هكذا. راكم تشوفوا انا ما عمرتش الطاجين بزاف باش نقدر نقلبهم هكذا ونحطوهم. تكونوا وجدتوهم للقهوة تاع الصباح ولا القهوة تاع العشية. وين نلقى بلاصة نزيد نحط حبيبه هكذا حتى نكملوا الكمية نتاعنا. دوك نولي نشوفها طابت. شوفوا كيما هذه مازال ما نزيد نخليها طيب مليح. هذه طابت، شوفوا كيفاش خرجت. نزيد نقربها لكم تشوفوها. راكم تشوفوا كامل بسمك واحد. هنايا نزيد وراهم على نار متوسطه ماشي عالية بزاف باش طيب المتقبه تاعي مليح. شوفوا نزيد نرفد لكم هذه وكامل على مقاس واحد هكذا. وتكون قدامكم الطبسي ولا اللي تحطوا فيه. شوفوا كيفاش جات. هاني نقلب لكم، شوفوا كيما من التحت كيما من الفوق هكذا. وراكم تشوفوا فيها في طاولة التقديم. راني رفدتها لكم كيفاش جات وراهي تذوب في الفم. هنا ما بقاني نقول لكم مع السلامة، الى الملتقى ان شاء الله. ما تنساوش الدعم والاشتراك وكثرونا les j'aime باش يدي هذا الفيديو نصيبه من المشاهدة. الى الملتقى ان شاء الله، مع السلامة.